مرحبا، كيفكم؟ أنا الطالبة سمع عبد الكريم المردلاوي من الصف الثالث 4 معلمة الفاضلة منال نطر من مدرسة القاهرة باء. اليوم سنأخذ معا جولة في ميناء غزة. الآن وصلنا إلى ميناء غزة، وعندما سألنا الصيادين ما هي المسافة المسموح بها الدخول لصيد السمك فأجابوا 15 ميل. وعند سؤال الصيادين عن أنواع السمك فأجابوا السردين والغزلان والدنيس وغيرها. هي شباك الصيد. إلى اللقاء. وعندك بحرية سمر وشرقية، عندك بحرية سمر وشرقية، والبحر كويس والصيف حبيبي.